السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو من جديد. في هذا الفيديو غنشوفوا لا بارتي 8 من الكور ديال الكالكول دي ليميت. الوغ في هذا الاكزرسيس غنشوفوا كومون تروفي لي ليميت غرافيكمون ا بارتير دو لا كوب سي اف. دونك عندنا واحد لا كوب سي اف مرسومه كيف ما تشوفوا، وغادي نخرجوا منها واحد لي ليميت غيطلبوهم منا وهاد غيطلبوا منا شي ليميت نحسبوهم. اذا هاد ليكزرسيس هذا تري امبورطون، تري امبورطون، كنحتاجوه سورتو في البكالوريا، كنحتاجوه في باش المهم نحتاجو باش نفهموا لا كوب نتعاملوا معاها، تحتاجو باش نرسموا ملي نبغوا نرسموا لا كوب نعرفوا شنو هما لي برونش انفيني. دونك في ليتود دي فونكسيون كيما نشوفوا من بعد. اذا في هذا ليكزرسيس هذا عندنا اون سو دوموند دو تروفي هاد لي ليميت هادو. دونك 8 ديال لي ليميت. ابري اون اون كيسيون. دونك نشوفوا هاد الشيء هذا. La première question, calculer ou déterminer graphiquement les limites. Donc, limite moins l'infini de f de x, limite moins 2, limite moins 2 plus, limite moins 2 moins, ainsi de suite. On نبداو بالليميت moins l'infini. كيفاش كنديرو نحددو هاد الليميت graphiquement؟ شوفوا معايا من لا كوب. دونك هاد ليميت moins l'infini كيفاش كدير تعرف؟ الليميت راه نورمالمون بحال كتبغي تقرا ليماج. الا كنتي كتعرف تقرا ليماج راه بحال كيف ما كنا كنديرو باش نقراو ليماج. مكنتيش كتعرف تبع معايا هنا. مثلا دابا الا خدينا هاد العدد هذا هو هذا، ملي كنبغيو نعرفو اف دو فين كاينه، شحال اف دو شنو تنديرو بروجيكسيون اورتوغونال وتنشوفو لو بوين دانترسيكسيون مع لا كوب، واش كاين الفوق واش كاين لتحت. دونك لو بوين دانترسيكسيون مع لا كوب هو هذا، نقطه التقاطع فين كتقاطع لينا هاد لا دغواطه اللي رسمنا مع لا كوب، كتقاطع هنا وكنشوفو لوردوني هو هذا اف دو هو هذا. الوغ ليماج ديال هو هذا. نفس الشيء لي ليميت، حيت ملي كنقول لك انا الليميت بحال كنقول لك انا لوغسكو اكس سابروش دو موان لانفيني، اكس اف دو اكس سابروش دو كوا. دونك شنو غادي نديرو؟ هاد اكس سابروش دو موان لانفيني فين هو بعدا لاكس دي زيكس. لاكس دي زيكس هو هذا، بحال غدير ليماج ديال موان لانفيني. اذا غنمشيو موان لانفيني هنا وهذا لاكس دي زيكس. موان لانفيني هذه الجهه اللي هي بليس انفيني، الجهه هذه هي موان انفيني، الجهه هذه بليس انفيني. بالنسبه لينا الجهه هذه موان انفيني. صراحه ما يمكنش نوصلوا موان انفيني راه مازال، ولكن حنا اون كونسيدير هادشي اللي كنعتمدوا، هادشي اللي كناخذوا بعين الاعتبار فاش تنبغوا نتراسيو لا كوب او نتكلموا على لا كوب هكا. اذا هذه هي موان انفيني. وشنو كندير من بعد؟ كندير بروجيكسيون، يعني بحال كنا كيف ما درنا هنا ندير لا بروجيكسيون. اذا درتي لا بروجيكسيون غيكون نقطه تقاطع هنا تقريبا هنا، ولكن هذه مازال كتزيد تقرب. ملي كنرسم لك لا كوب دايره بحال هكا غادا كتزيد تقرب. هذا الخط هذا تيتسمى اسامبتوت اوريزونتال، يعني لا كوب كتقرب من هاد لاسامبتوت. اسامبتوت بالعربيه هو مقارب، صافو دير هاد لا كوب كتزيد تقرب ليه. اذا ملي غنديرو بروجيكسيون وغنقراو لوردوني غادي نلقاو هي هاد لا فالور هادي هي موانزان. اذا لاحظوا بقاو هنا ونقراو لوردوني كتقرب لموانزان، يعني هذا مازال غادي يزيد يقرب حتى يعني يقرب من هاد لا ضغط هادي. وملي غنديرو بروجيكسيون باش نقراو ليماج غنلقاو هي موانزان. غنكتبو ليميت في مولا فيني هي موانزان. هادي بطبيعه الحال بلا جوستيفيكاسيون بلا والو. الليميت في موان 2 موان. الوغ شوفوا موان 2 ها هي موان 2. دونك الا شفنا موان 2 الجهه هادي موان 2 موان شرحناها شنو هي، كتعني اغوش ادروات. الا شفنا موان 2 موان صافو دير كنتكلموا على موان 2 ولكن الجهه ديال هادي الجهه اغوش. موان 2 موان كتعني ليميت اغوش. اذا موان 2 موان اف دو اكس الا شفنا اغوش ها هي اغوش شنو في الجهه هادي ودرنا البروجيكسيون ما كاينش تقاطع لتحت، غنبقاو على اليسار ما ندوش اليمين، نبقاو على اليسار. الا درنا البروجيكسيون لتحت ما كاين والو، الا درنا البروجيكسيون الفوق غنلاحظوا غيتقاطع الفوق ومازال غادي كيقرب. يعني ملي غنقراو الاورتو غنديرو بحال هكا باش نقراو لوردوني غنلقاوها بليس انفيني. هذه هي بليس انفيني وهذه هي موان انفيني لاكس دي زوردوني. يعني اف دو اكس ملي غنديرو بروجيكسيون غتجي هنا تجي بليس انفيني. نكتبو ليميت في موان 2 موان ايكال بليس انفيني. هادشي اللي غادي نكتبو. ليميت موان 2 بلس اف دو اكس نفس الشيء موان 2 ولكن مانتنون بلس. ها موان 2 فين كاينه؟ موان 2 بلس هي الجهه هادي وغادي دير لا بروجيكسيون. الفوق ما كاين والو، غتبقى دائما لليمين ما تدوش لهاد الجهه هادي، بقى ديما الجهه ديال اليمين الجهه ادغوات. داكشي قلنا موان 2 بلس. ها موان 2 فين كاينه؟ اكس طونفير موان 2 جينا موان 2 هنا. كنقراو دائما اكس طونفير موان 2 اكس دائما كنقراوها في هاد لاكس هذا. اذا جينا موان 2 ولكن موان 2 بلس هي الجهه هادي. اذا درنا البوان دانترسيكسيون ما كاينش الفوق، الا درنا لتحت غنلقاو لتحت، يعني غنكون البوان دانترسيكسيون لتحت راه مازال هابط حتى هادي مازال كنقربو. دونك فينالمون غتكون ليميت هي هنا، غتكون ليميت هي موان لانفيني. اذا ليميت موان 2 بلس غتكون هي غنكتبو ليميت في موان 2 بلس هي موان لانفيني. مانتنون لا ليميت في 0 موان.
ليميت كاتريام ليميت حاولوا معاها وقفوا الفيديو ملي تكون في هذه ليميت هادو وقفوا الفيديو وحاولوا معاها نتوما شوفوا هادشي اللي كنشرح شوفوا طبقوا نفس الشيء. الوغ هنا ليميت في 0 موان ها هي 0 غنبقاو واش الجهه هادي واش الجهه هادي غنبقاو الجهه ادغوات ديال اكوش حيت 0 موان 0 موان كتعني اكوش. الا بقينا الجهه هادي ولينا درنا لانترسيكسيون هكا فيرتيكال دائما بروجيكسيون باردون فيرتيكال درنا بروجيكسيون فيرتيكال تحت ما كاين والو نطلعو الفوق كاين الفوق دونك شحال يكون اوردوني يكون هو بلس انفيني. نفس الشيء بالنسبه للسانكيام ليميت في 0 بلس الوغ ليميت في 0 بلس ديال اف دو اكس ايكال شنو هادي هي 0 هادي هي الجهه 0 بلس هي هاد الجهه 0 بلس غنديرو بروجيكسيون نفس الشيء لتحت ما كاين والو الفوق غيكون ليميت هي بلس انفيني. دونك لا ليميت ايكال بلس انفيني حيت بروجيكسيون يعني دير بروجيكسيون غيكون الانترسيكسيون الفوق ملي غتقرا الاورتو قرا الاورتو الفوق كاين هي بلس انفيني. 6 ليميت اكس طونفير 1 موان ها هي 1 ولكن في الجهه هادي ماشي الجهه هادي. الا درتي الجهه هادي ودرتي الانترسيكسيون غيجي هنا لتحت ما كاين والو حيت لاكوب حدا هنا تحت حنا اكوش هنا. الا درتي البروجيكسيون هكا ما غيكون والو ولكن الا درتي بروجيكسيون فوق غتبقى البوين دانترسيكسيون هنا. شحال هاد لوردوني هذا هو 1 اذا لا ليميت في موان دو في 1 موان ديال اف دو اكس هو 1. سيتيام ليميت دونك ليميت 1 بلس ديال اف دو اكس. شحال ليميت في 1 بلس ديال اف دو اكس ها هي 1 الجهه 1 بلس يعني ادغوات يعني نبقاو الجهه هادي نبقاو الجهه هنا. وإلا درنا البوان دانترس الا درنا لا بروجيكسيون الا سقطنا هكا غيكون الانترسيكسيون غيكون لتحت غيكون هنا. اذا نقراو الاورتو غتكون هي موان 2 هادي رايتوها هنا هما معروفه. دونك لا ليميت هي موان 2 دائما نديرو بروجيكسيون اورتوغونال نقراو الاورتو ما كاين والو. اذا 8 ليميت x tend vers plus infini f de x. Alors نفس الشيء x tend vers plus infini الا كان f x tend vers plus infini x دونك غنشوفو على المحور هذا غنمشيو حتى بلس انفيني وغنديرو لا بروجيكسيون هكا. فين غيكون البوان دانترسيكسيون غيكون هنا تقريبا. ملي غدير بروجيكسيون باش تلقى الاورتو غتلقى تقريبا زيرو. هنا ممكن يزيدو لنا السؤال هذا ليميت 1 sur f de x plus infini. نزيدو هاد السؤال هذا ليميت دونك هادي هنا فيها ليميت بلس انفيني 1 sur f de x. الوغ شنو غتعطينا هاد لا ليميت هادي هنا الا عاودتي واحد و f de x قلنا ليميت ديالها بلس انفيني هي زيرو. حنا عندنا لا كوب ديال f ميمكنش تستنتج زعما دير واحد على f هكا خصك تستنتجها ميمكنش تجبدها من الشكل. هنا واحد على زيرو ولكن ملي كيكون واحد على زيرو خصنا نعرفو واش زيرو بلس ولا زيرو موان. اذا نرجعو لهادي اللي درنا خصنا نعرفو واش زيرو بلس ولا زيرو موان. كيفاش غادي نعرفو واش زيرو بلس ولا زيرو موان؟ نرجعو لهنا ليميت بلس انفيني قلنا x طونفير بلس انفيني هنا درنا بروجيكسيون بحال هكا تقاطع لينا هنا ولكن ملي كدير بروجيكسيون كتقرا زيرو هاد لا فالور واش جات هنا ولا جات الفوق؟ جات لتحت ولتحت كاينه زيرو موان فوق كاين عدد بوزيتيف لتحت كاين اعلى نيجاتيف يعني زيرو موان. يعني هاد ليميت اللي من قبل الا احتاجناها نديرو زيرو موان حيت حنحتاجوها هنا نديرو هنا زيرو موان هنا زيرو موان. كان ممكن نديرو غير زيرو اللي ما كناش غنحتاجوها. 1 sur 0 موان هي موان لانفيني دابا حيت عادل على زيرو قلنا دائما لانفيني وحيت هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف غتكون هي موان لانفيني. Deuxième question, est-ce que donc alors dans cette question est-ce que f admet une limite moins 2 في 0 في 1 دابا moins 2 au moins 2 واش f admet une limite ولا لا؟ دابا شوفوا معايا كترجع لهاد ليميت هادو اللي حسبتيهم كتشوف اغوش كتشوف ادغوات. شحال ليميت اغوش هي بلس انفيني شحال ليميت ادغوات هي موان انفيني مختلفين. دونك كنقول نابني با دو ليميت نقول كوم limite de moins 2 moins f de x différent limite moins 2 plus f de x, alors f n'admet pas de limite en moins 2. فاش تكون limite à gauche كتخالف limite à droite كنقولوا f n'admet pas de limite. باش تكون ليميت ا غوش ليميت واش تكون زعما ادمي واحد ليميت في واحد العدد خصها تكون ليميت ا غوش كتساوي ليميت ا دوات. دابا اون زيرو قال لك اون زيرو نشوفو في زيرو. زيرو شحال لقينا في زيرو موان لقينا هي بلس انفيني. شحال لقينا في زيرو بلس هي بلس انفيني. نقولو كوم بما ان ليميت في زيرو موان اف دو اكس كتساوي ليميت في زيرو بلس alors f admet une limite.
ولكن ماشي فيني. ادمي اون ليميت انفيني، ادمي اون ليميت اون زيرو، اي ليميت في زيرو شنو غتكون؟ اف دو اكس غتكون هي لا ليميت اللي لقينا هي بلس انفيني. الا كانوا بحال بحال كنقولوا ادمي اون ليميت، والليميت في زيرو هي هادي. مزيان. Maintenant, la question اللي نبان اولا اون ان ندوزو اون ان نشوفو في واحد شنو عندنا. اون ان شنو درنا؟ نفس الشيء اون ان اون شنو لقينا ليميت à gauche x tend vers 1 moins. شوفوا ليميت à gauche، شوفوا ليميت à droite. ليميت à gauche هي à gauche de 1 يعني 1 moins لقينا هي واحد. اولا نقولوا اون ليميت هادي نشوفوها ديفيرون، واش متساويين ولا ديفيرون. حنا نكتبوها ديريكت لان جاوبنا. ليميت هادي 1 بلس كتساوي 1 وليميت هادي موان 2. دونك ديفيرون ليميت 1 بلس x tend vers 1 moins ديفيرون ليميت x tend vers 1 بلس. هاد لا ليميت هادي ديفيرون هادي. الا كانت ديفيرون نقولوا f alors f n'admet pas de limite en 1. f n'admet pas de limite en 1. Très bien. هنا نزيدو هاد السؤال هذا واخا غير مطلوب منا. الا بغينا نعرفو لو دومين، شنو هو لو دومين دو ديفينيسيون غرافيكمون؟ لو دومين دو ديفينيسيون غرافيكمون نبداو نشوفو لا كوب. الوغ لا كوب ديفيني من هنا كاينه لا كوب كاينه حتى لهاد بوين. هاد بوين كاين فيه مشكل. علاش لا كوب هادي طلعت على لانفيني وهي طلعت على لانفيني؟ الوغ لي با ديفيني في موان 2. لاحظوا ليماج ديال موان 2 ما كايناش، يعني غنبدا من موان لانفيني حتى غادي نوصل موان 2. عاوتاني غادي نبدا من موان 2، نبدا من موان 2 غادي نبقى غادي لا كوب غادا تقربوا زيرو. ولكن زيرو اوفير حتى زيرو ما عندوش ليماج. الا زيرو راه تلاحظوا ديك الخط هذا ما عندوش ليماج. عاوتاني نبدا من زيرو اوفير يونيون من زيرو حتى لهاد العدد هذا. ولكن هذا العدد هذا عنده ليماج هو واحد، حيت عرفتي علاش؟ حيت هنا عندنا نقطة. اما هنا اوفير من الجهة هادي يونيون واحد اوفير حتى بلس انفيني. وإلا درنا هاد لينيون هذا درنا واحد مستقيم ورسمنا عليه كلشي ولولنا بلون واحد باش نشوفو لينيون شنو هو. عطينا هو هذا يونيون موان 2 زيرو يونيون زيرو بلس انفيني. هادشي اللي عطينا، يعني هي ار حيدنا منها موان 2 و زيرو، بريفي دو موان 2 و زيرو. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله. تقريبا دابا سالينا تقريبا من النهايه ديال الكور. باقينا نشوفوا لي ليميت اي لوغ ونكونوا ضبطنا 100% هاد لي ليميت. ومن طبيعه الحال من بعد نبقاو لي زاستيوس لي ليميت اللي هما صعابين، يعني اللي بالنسبه لسيونس مات وبالنسبه اللي بغا يتميز من طبيعه الحال.